الحلوين، اهلا بيكم. مين فينا ما طلعش اللبن من التلاجة عشان يغليه ويلاقيه قطع معاه زي ما انتوا شايفين كده؟ النهارده هنعمل حاجه جميله قوي. بدل ما نعمل شاي بلبن هنعمل حاجه جميله مع كوبايه شاي ساده، نفطر او نتعشى. تعالوا نشوف هنعمل ايه. بنجيب الخلاط وبنحط فيه 2 بيضه ورشه فانيليا، وبنضرب البيض كويس، وبعدين بنضيف 1.5 كوباية سكر، وبنضرب كويس لحد ما السكر يدوب تماما. بعد ما السكر داب كويس باجي بقى اهو اللبن قاطع اهو زي ما انتوا شايفين. باخد منه كوباية زي ما انتوا شايفين قاطع خالص اهو. باخد منه كوباية واضيفه على اللي في الخلاط وبضرب كويس، وبعدين بحط معلقة خل كبيرة بتعمل هشاشة. واكيد طبعا انتوا لاحظتوا ان انا ما حطيتش ولا زيت ولا سمنة. بحط طبعا خليط في الطبق، ونجيله الصراحة يعني انا نسيت احط زيت او سمنة. وده 1.25 كوباية دقيق انا نخلاهم مرتين، حطيت عليهم معلقة بيكنج باودر كبيرة ورشة ملح، وبقلبهم وبضيفهم على الخليط. لو حابة تحطي زيت او سمنة، نص كوباية بس زيت او سمنة. طبعا هتلاحظوا ان الخليط خفيف ب1.25 كوباية دقيق. ممكن كوباية الدقيق نفس الكوباية اللي عيرنا بيها السكر واللبن. بجيب بقى الطبق وبقسم ده نصين، الخليط نصين، وبحط على النص هنا معلقة كاكاو كبيرة وبنخلها عشان ما يبقاش فيها اي تكتلات، وبقلبها. وكده الخليط اتظبط معايا. لو حاسه انه خفيف حطي شويه لبن، حاسه انه تقيل حطي شويه كاكاو، ونفس الكلام برضو معلقه دقيق. وزي ما انتوا لاحظتوا ان احنا بنعمل كيكه، فلازم تكون الخليط يعني عجينه كيكه. بندهن صينيه كويس وبنضيف شويه ابيض على شويه بني. ممكن تعمليها بني خالص، ممكن تعمليها بيضه خالص، حسب رغبتك زي ما تحبي. بس طبعا الشكل ده جميل وكله بيحبه، لو ان انت تبقى يعني شوكولاته في فانيليا كده بتبقى تحفه جدا. بنحط بقى، شوفوا الشكل بقى تحفه جدا ازاي. وطبعا انا بكون مولعه الفرن في الوقت ده، بكون مولعه الفرن على درجه حراره 180، وبحط في الرف الوسطاني. لازم الفرن تكون سخنه. خلصت كل الخليط اهو الابيض والبني، وهتخش الفرن. طبعا كل ده هيختفي بعد ما تتنفخ. شايفين شكلها تحفه جدا. واهي طلعت بقى من الفرن، خدت معايا يعني تلت ساعة. وتشوفي هي من تلت لنص ساعة بس، وغطيتها عشان خاطر تفضل طرية لحد ما هدت من السخونة شوية. وبعدين ببتدي اقطعها. هي طبعا دلوقتي لسه سخنة، المفروض تستني لها تبرد خالص قبل ما تقطعيها، لكن انا اهو ما استنيتش، هي دافية وبرضو حلوة جدا. تشوفوا شكلها وبصوا طرية ازاي، وهشة جدا ومنفوخة وحلوة ازاي، تحفة جدا. في نص ساعة كنت جهزت الفطار، وكل واحد خد طبق مع كوباية شاي سادة. بدل ما نرمي اللبن، طبعا ما ينفعش ترميه خالص بعد الغلا اللي احنا فيه، ما ينفعش نرمي اي حاجة. ممكن اللبن القاطع ممكن تعملي منه جبنة، ممكن تخليه للمعجنات. يعني باقي اللبن هخليه اعمل بيه قرص طرية او اي حاجة معجنات. تحفة جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتجربوه، وبالهنا والشفا لكل اللي يجرب.